اهلا ومرحبا بكم في هذا الجديد ديال ماستروك. واش فايت سمعتوا بالثقوب السوداء او ال black holes؟ راهم من بين الاجسام الفضائية اللي غريبين بزاف في الكون. ايوا يلا نكتشفوا جميع شنو هما هاد الثقوب السوداء، كيفاش كيتشكلوا وعلاش مدهشين بزاف. باش نفهموا شنو هما الثقوب السوداء خاصنا اول حاجة نعرفوا شنو كيوقع باش كتموت شي نجمه. راه النجوم من كيبقاش عندهم الطاقة الكافيه كيتفرقعوا، وهذا ال phénomène كيتسمى سوبر نوفا. الا بغيتو تعرفوا اكثر على هذا ال phénomène ديال سوبر نوفا راه كاينه فيديو متخصصة لهذا الموضوع في la chaîne ماستروك. مهم، الا كانت هاد النجمة عندها كثافة كبيرة بزاف راه كيتنهار على راسها وكتقدر تولي ثقب اسود. ايوا دابا تقولوا لي شنو هما بالضبط هاد الثقوب السوداء؟ راهم بكل بساطة واحد البلاصة في الكون اللي كتميز بالجاذبيه قوية بزاف، لدرجة ان اي جسم وحتى الضوء ما كيقدر يخرج منه. عليها العلماء سموا هاد المنطقة ثقب اسود. النظرية العلمية كتقول ان الا قدينا شي نهار نقربوا بزاف لشي ثقب اسود، راه الجاذبية الهائلة ديال هذا الجسم الفلكي غادي تجرنا لواحد الدرجة انا غنتمدوا ويتغير الشكل ديالنا بحال شي سباغيتي، اي دوك سباغيتي اللي كناكلوهم في الدار. وبصح نيت العلماء براسهم كيسميو هذا ال phénomène spaghettification. ايوا عندكم تقربوا لشي ثقب اسود. بكل جدية الثقوب السوداء كيقدروا ياكلوا الاجسام الفضائية اللي حداهم ومنهم حتى النجوم. كل ما النجمة كتقرب للثقب الاسود وكل ما كتشتت وكتفرتت تحت الجاذبية الهائلة ديال هذا الجسم اللي كيخلق فلاش ضوئي كبير كيقدر يبان من بعيد في المجرة. مع الوقت حتى الثقوب السوداء كيموتوا، وهذا ال phénomène كيتسمى اشعاع هوكينغ اللي جا من سميت العالم ستيفن هوكينغ اللي هو عالم فيزيائي معروف بزاف، اللي قال ان الثقوب السوداء كيبعثوا اشعاع بشوية بشوية في حياتهم حتى كيختفيو كليا. من شحال هادي العلماء كيدرسوا الثقوب السوداء نظريا بلا ما يكون عندهم دليل حقيقي ديال الوجود ديالهم، حتى العام 2019 بفضل Event Horizon Telescope اللي قدر لاول مرة في التاريخ الانسانية انه ياخذ تصويره ديال ثقب اسود اللي كاين في القلب ديال المجرة ميسيي 87. الثقوب السوداء كيقدروا يخلعونا، ولكن راه بفضلهم كنفهموا اكثر الكون ديالنا، بحال كيفاش المجرات كيتشكلوا وكيفاش الكون كيتبدل مع الوقت. ايوا المرة اخرى من تهزوا عينيكم في السماء تذكروا ان كاين عدد هائل ديال الثقوب السوداء في الكون كياكلوا اي جسم فلكي جا في الطريق ديالو. هانتوما دابا عارفين الاساس على الثقوب السوداء او لا black holes. ايوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne ماستروك، اول chaîne ديال l'astronomie بالدارجة، وتلايكيو وتكومونتيو هاد الفيديو وتبارطاجيوه على افراد العائلة ديالكم واصحاب ديالكم. نشوفكم مرة اخرى، bye bye.